مساء الخير عليكم، bonjour tout le monde، واش راكم؟ J'espère que vous allez bien. انا هذه la vidéo فيلميتها لكم، يعني هاد le mini vlog فيلميته لكم نهار يعني les 2 jours تاع العيد، هذوك لقطات برك هكاك مش من واش درنا، juste que ما حطيتوش parce que كنت vraiment عيانه et tout، حتى اليوم باش كتب ربي. Donc voilà، راني حطيته لكم. اي مع الكبيش هنا مسكين دارت به الكرده. انا ما فهمتش، كي كنت صغيرة ما كنتش نخاف الكباش، بصح كي كبرت والله غير ما فهمت وليت نخافهم. ما قدرش كاع ندنا عليه، ما فهمتش، ما قدرش، ما توشيتوش كاع هاد الخطره، ما فهمتش وعلاه. المهم sinon راكم تعرفوا l'ambiance تاع العيد، هاي دواره منا، راي بوزلوف منا. مزية الرجال هما اللي داروا بوزلوف، وماما دارت الدواره هي وخويا الكبير، enfin الكبير يعني شو عندي زوج، واحد صغير واحد كبير. Voilà، وهنايا درنا الكبده الملفوف، يعني كبده les brochettes دورناها، درنا لهم الشحم من الفوق، وبابا هو اللي دار الشوا، يعني جازت روعه، شغل ما عيينا صح فيها بزاف et tout، mais جازت روعه. انا نحب l'ambiance تاع العيد et tout، surtout هذا اول عيد يعني بلا ما تكون اختي اللي راهي في الغربه، راهي في الترك. جاز بزاف صعيب على كل حال، شغل بلا شانيز، mais bon voilà، genre كيما نقولوا normal. هنايا ماما كانت دير الدواره، تحمصت البصل ودارت له شوية من هذاك كيما يقولوا، درت له شوية شحم هكذاك، البصل مع شوية شحم حمصتهم، ويتغلي في الدواره. D'un autre côté تغليها غير pendant 10 minutes، voilà. ومن بعد كي تغليها pendant 10 minutes واش راهي رايحة دير؟ رايحة ترميها يعني في هذيك la sauce اللي حطيبها. Voilà، هذه هي. يعني ما حبيتش نفيلميكم كامل les détails et tout، فيلميت لكم غير من الفوق، mais يعني حنعاود لكم la recette تاع الدواره، يعني شوفوا شغل بال détail بالدقه، parce que ماما forte في الدواره، على بالكم كيفاش ديرها. حنا منديروها شغل بكبوكه هكذا، يعني en sauce، ما عرفتش كيفاش يقولوا بكبوكه ولا. المهم هنايا les poumons تان كانت غلاتهم وحدهم ودارتهم لداخل، تحمصوا كلش. يعني هو نعرفوا كامل هاد الحاجة باللي le secret تاع يعني جواز مليح ولا شربه مليحة ولا soupe مليحة ولا اي عفسه يعني تاع مرقه هي التحماص. كي تحمصي البصل ديالك و les épices ديالك وال tomate concentrée ديالك واللحم ديالك مليح ومن بعد تمرقي، ما كاش كيفاش ما تجيكش الماكلة بنينه. يعني انا هذه par expérience كيما نقولوا. بعد ماما voilà كيما قلت لكم مرقت دارت كلش، يعني وريت لكم vraiment à peu près هذا ما كان. ودرنا تاني شوية شوينا شوية فلفل et tout، هذه هي يعني. Bonjour tout le monde، واش راكم؟ J'espère que راكم ملاح. ماشي bonjour، راهي الساعة دوكا راهي 7، راهي 7 تاع العشيه. الله غالب هدا وين قدرت نوري لكم وجهي، parce que الصباح déjà كنت نخلع مع الخدمة وكنت عيانه وقاعديك، وراكم تعرفوا الشغل تاع العيد كاع كيفاه، donc ما بنت هذه هي الله غالب. Sinon كنت حاجيت نقول لكم صحة عيدكم، ان شاء الله تعيدوا بالصحة والهنا، وان شاء الله العام الجاي يا ربي يرفد علينا هذا الوباء، قولوا كامل امين. Voilà، je vous ai filmé un petit vlog هكذا كيما راكم شفتوا، genre الاجواء العيد، فيلميت يعني لقطات، vraiment لقطات، parce que يعني خدمنا وكاعكم تعرفوا العيا، وهذيك la sieste المليحه تاع العيد هايلة هايلة. Je sais pas est-ce que نتوما تاني رقدتوا ودرتوا هذيك la sieste، mais bon انا درتها ودرتها زوج خطرات، درتها الصباح على 11 رقدت واحد 20 minutes مع وليدي، والعشيه رقدت واحد 1 heure هكذاك. المهم هذا ما كان، j'espère que عيدتوا مليح وان شاء الله يعود علينا بالصحة والهنا. حبيت نقول لكم حاجة برك باللي voilà هذا وين دوشتو شعرية وخليته ينشف دوك شوية، يعني حندخل باش نليسيه، voilà، parce que voilà لازم نليسيه. العيد راكم تعرفوا نتوما تاني ديما ملي ما سقمتش روحها ولا تسقم روحها، ماشي لازم تروحي عند la famille ولا يجوا عندكم la famille ولا اي حاجه، يعني تسقمي روحك لروحك bien sûr، هذه اول حاجة. Sinon زدنا درنا شوية بوزلوف، انا تشهيتو. حنا نديرو بوزلوف بصل وطوماطيش، نديرو حار يجي شغل تشكتشوكا، يجي بزاف بزاف بنين، وانا نحبو بزاف هكا، parce que نحب كي يكون هكاك حار et tout، يعجبني بزاف، يجي en sauce هكاك، ما يجيش شغل مرق، شغل ما يجي خاطر. Voilà، انا نحب حاجة خاطره، ما نحبش بزاف الجوازات، يعني voilà انا ما نحبش بزاف الجوازات، je suis genre de personne اللي تحب عفسه beaucoup plus خاطره. هنايا c'est le deuxième jour، وهاوليك هنا la deuxième tenue تاع وليدي تاع العيد، الله يبارك، ربي يحفظو ويحفظ كامل ولادكم ان شاء الله وكامل الناس اللي تحبوهم ان شاء الله. هنايا حنا le deuxième jour généralement بابا ينوض الصباح يبدا يقطع اللحم، يتعاونوا كامل نسقموا اللحم هذاك، لين نمدوه نمدوه، لين نخبوه نخبوه، المهم هكا نستفو كامل الدعوه. وانا نط بديت ندير الفطور، درت les frites و les côtelettes. حنا دائما هكا دائما صبيحة العيد نوضو نديرو les frites مع les côtelettes، نقلو يعني نجو نديروها كامل القليان. Voilà، هذه هي. ومن بعد يعني شغل حنا هادوما كل واحد والعادات ديالو، كاين اللي ينوضوا يديروا الطعام، كاين اللي ينوضوا يديروا اسمو، كاين بزاف les abonnés حكاو لي كاع واش داروا. كاين يديروا تشخشوخه، كاين يديروا الطعام بالكتف ويجوا كامل ياكلوا الضياف و la famille et tout. Voilà، حنا كل واحد كيفاش يدير quoi. حنا vu que la famille ما جاوش على الكورونا et tout، مالفين نديروا طعام، mais vu que ما جاوش et tout، حنا généralement voilà deuxième jour نديرو les côtelettes. هذه هي. Sinon واش حبيت نقول لكم تاني، ومن بعد موراها شربنا لاتاي، ومن بعد تيك رحت لداري، عاودت وليت لداري. هذه هي. يعني شغل جاز هايل، جاز خفيف طريف ومليح، يعني هايل. بعد لحقت للدار، راجلي هو اللي يطيب العشاء، لحقت ميته بالعيا، عييت ما نكذبش عليكم، 2 jours نوض الصباح بكري et tout عييت. صافي هو اللي دار العشاء. شوفوا، انا وراجلي نتفاهموا في كلش، ما نتفاهموش غير في اللحم. هو كيفاش ياكل اللحم وانا كيفاش ناكل اللحم. D'ailleurs دايما هو يقلي تاعو باش انا نقلي تاعي. هو يحبو ماشي طايب، محروق، شغل محروق حتى يحرق المقله باش ياكل، وانا نحبو genre ماشي طايب بزاف، ماشي saignant، mais genre شوية يطيب، غير شوية هكذا، يطيب في les deux côtés، يتحمر غير شوية هكذا à peine، mais هو يحبو حتى يتحرق. C'est-à-dire دائما المقله تاعو باش المقله ديالي. و j'ai accompagné avec du riz وزنا درنا دلاع، هذا ما كان، يعني خفيف ظريف. Voilà، à la prochaine vidéo، bye bye.